والسؤال: هل قام النبي صلى الله عليه وآله وسلم بما قام به من إصلاح الدنيا عن طريق الإصلاح السياسي أم عن طريق الإصلاح التربوي العقدي؟ هذا هو السؤال. هل قام الرسول صلى الله عليه وآله وسلم بما قام به عن طريق الإصلاح السياسي أم عن طريق الإصلاح التربوي العقدي؟ الجواب واضح. والسؤال بطريقة أخرى: هل بدأ النبي صلى الله عليه وآله وسلم بإصلاح دولته أم بإصلاح شعبه؟ الجواب واضح. هل بدأ الرسول صلى الله عليه وسلم بإصلاح الدولة أم بإصلاح الشعب؟ الجواب واضح لا يختلف فيه اثنان ولا تنتطح فيه عنزان. إن إخلاص المرء في نبل هدفه الذي هو تحقيق قيام الدولة الإسلامية هذا هدف لا اختلاف عليه ولا على نبله وسموه وعلو قدره ووجوب قصده، هذا لا خلاف عليه. ولكن إخلاص المرء في نبل هدفه هذا الذي هو تحقيق قيام الدولة الإسلامية لا يعفيه من النظر في الطريقة النبوية للوصول إلى ذلك، لأن الإخلاص وحده لا يكفي للقبول عنده. فنبل القصد وحده وسموه وارتفاعه لا يعفي المرء من أخذ الوسيلة السنية السلفية المرعية للوصول إلى القصد المحمود. وإن خالف في الوسيلة فهو مذموم وعمله مردود، كما قال رسول الله: من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد، كما في الصحيحين عن عائشة رضي الله عنه: من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد، كما عند مسلم من رواية عائشة رضي الله عنها، وأخرجه البخاري معلقا مجزوما به. فكل عمل على غير أمرنا أي على غير أمر رسول الله ودينه وهديه وسنته فهو رد أي مردود. وقد مر أن الدعوة إلى الله من أعظم العبادات، والعبادة لا تقبل إلا إذا توفر فيها شرطان: الإخلاص والمتابعة لرسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. أرأيت لو قيل لمن يذكر الله بطريقة بدعية: اترك هذا الذكر واذكر الله بطريقة سنية، أفيجوز له أن يقول إن قائل هذا لا يحب الذكر؟ لو أنه قال لمبتدع في ذكره: اتق الله واذكر بطريقة سنية لا بدعية، أفيقول له من أمره إنك لا تحب ذكر الله؟ فكذلك لا يقال إن من لا يشارك في التظاهرات والانتخابات لا يحب قيام الدولة الإسلامية، لأنه يستحيل أن يوجد مسلم صادق يكره دولة الإسلام. وإنما قال الله عز وجل ذلك في الكفار حين قال: ذلك بأنهم كرهوا ما أنزل الله فأحبط أعمالهم. فلا يوجد مسلم قط يكره قيام دولة الإسلام، فضلا عن أن يحارب إقامتها. هذا لا وجود له إطلاقا في قلب مسلم، بل هذا مذكور في حق الكفار كما قال ربنا جل وعلا. ولا يقال: كيف تصلون إلى تحكيم الشريعة إذا لم تشاركوا في البرلمان؟ ولكن يقال: هل شارك رسول الله
صلى الله عليه وسلم كفار قريش في حكمه حتى وصل إلى تحكيم شريعة الرحمن؟ هذا هو السؤال.